أنا طيبة جمال، من هاي الدقيقة أعلن اعتزالي عن التمثيل نهائيا. والله العظيم أقسم بآيات الله برضاتي، ما حد غاصبني وما حد مخلي هاي الفكرة ببالي أبد، لا زوجي ولا أحد من أهلي، بس الهداية من رب العالمين. بعد أني تمثيل ما أشتغل، والله هداني على الطريق الصحيح والصلاة، وإن شاء الله راح ألتزم بحجابي وألتزم بديني، وكنا نتمنى هذا اليوم، وأتمنى لكم كل السعادة، وأتمنى من كل قلبي كل إنسان يغلط الله يسامحني على أغلاط اللي سويتهن. التوبة لك يا ربي، والحمد لله والشكر على هداية رب العالمين. وهاي أول يوم لي إن شاء الله بالصلاة والحجاب، وإن شاء الله أدعي لأمة محمد، والله يستر على الجميع. تحياتي لكم، طيبة جمال.